ارواحي تشوفي مادام كي في عطله، مادام وليدات قاعدين، ما بغا جابوا معدل شباب ولا ماشي شباب، معليش راهم كبدتك، انا خيتك حواجه. فرحيهم بفتاته pâtisserie، فتاته pâtisserie بزوج حبيبات تاع البيض. شوفي كي قال لك في رمشات من العين يكونوا واجدين شابين وبنان وخفاف، وما ديري لا جينواز ما تصدعي راسك ما والو. الفايدة والحاصل تبعني خيتي وتبعك الخير، وسموا بالله بسم الله وصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. وما تنسوليش ال j'aime وال j'aime وال j'aime، والايام ان شاء الله كي قال لك راهي زاهيه لكم. هيا هذه هي وهذا هو. هنا يا سعدي بخيتي تجيبي لي زلافه اللي تحطي لي فيها زوج حبات تاع البيض ورشه تاع الملح ومغرفه صغيرة تاع la vanille. ديري كل شيء، شوفي ما تفرقي داك الصفار على الابيض لا والو. زوج حبات بيض ولا تكوني ماذا بيك جابتهم من الفريجيدير من قبل، هي بروحها راها البرد وكاع سما كي فهمتني البرد، وتزيدي تحطيهم في البرد. هاد الاخرى تاعك، هاد الكيك تاعك ولا بديل الجينواز ما يجيكش خفيف بزاف. بصح كي تكوني جابتهم من قبل من الفريجيدير ولا دايرتهم هكا حاطتهم في ما دافي، علامة خير وخير. هاي يا حبيبتي قلت لك ديري زوج حبات بيض، رشه ملح ومغرف la vanille، وديري معاهم نص كاس تاع السكر اللي تقعدي ديري فيه ثلاث خطرات، نقولوا حنا على ثلاث خطرات، ما تفرغيش ضربه واحدة. وراكي تخلطي بال batteur حتى تشوفي نقولوا حنا هذاك الخليط بياض لك. بغيتي batteur بغيتي pétrin، كيما تنجمو ديروا غير fouet ولا خلطي مليح اللي قد تحسي داك السكر دابلك، نقولوا حنا ما تسمعيش داك التقربيع تاع السكر في الزلافه كي فيا. كي تشوفي الخليط ابيض لك كيما هكا غاية الغاية، تروحي تزيدي عليه نص كاس تاع الزيت اللي ديريه تانيك ثلاث خطرات، والزيت خاصة يدخل مليح مع البيض والسكر، وتكملي الخلاط بال batteur. تزيدي لي معاه واحد النص كاس تاع الحليب اللي ديريه على زوج خطرات برك، نقولوا حنايا ما تعيش روحك معاه، وكملي الخلاط حتى لهنا. كملنا مع ال batteur، لا ماشي كملنا مع ال batteur، كملنا مع السوائل، غادي نكملوا غير بال batteur. ديري هنايا كاس الاول تاع الفرينة وبكيه خميره نتاع الكاطو، غادي تدير لنا العبر تاع كاس ونص فرينه. شوفوا الخليط ما نديروه ثقيل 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 بزاف، ما نديروه نقولوا حنايا خفيف مميح. كاس ونص فرينه هذاك هو نقولوا حنا في القوام تاعه. هيا خيتي وتكوني شاعله الكوشة تاعك تحمى، ما تنسيش بروحها راه البرد، شعليها انت بروحك كي قالك شعليها دفي عليك الكوزينة، وكملي الخلاط. هذه هي وهذا هو. على بالي غادي تسقسوني لهذا الكيكه تجي roulée، ما تجيش roulée. هادي يا ديروها tranche، يا ديروها la tarte، يا ديروها كيما راني حنديرها لكم هكا pâtisserie مدور، كيما بغيتو ديروها، من غير الجينواز ما يترولاش. هاكي تصنتي. هذه هي وهذا هو حبيبتي. الفايدة والحاصل هنايا ما كانش عندي كعه تاع طياب، وحتى الدقيقة التالية بها عرفت بلي ما عنديش كعه تاع طياب، حتى القديم وما نسعاش. هاني يا حبيبتي اش درت؟ جبت هذاك السني تاع الكوشة، خاطر هنا تسحقوا سني يكون شوية كبير، 41 على 30 سنتيم هكا، فهمتي؟ جبت هذاك السني تاع ال cuisinière، رحت دهنته كاع بالدهان ودردرت عليه فرينه، ونفضت هذيك الفرينة غاية الغاية، وفرشت هذيك العجينة تاع الكيكه، ما لزقلي ما والو. شوفوا ريسكيت، انا عمري في حياتي ما طيبت في السني تاع cuisinière بلا كعب، مين ما صرت قلت ما عندي كي ندير له، ما عنديش كي ندير له، غالب فات فيا خلطه. هيا خيتي سقديه غاية الغاية. شوفي غادي تصيبي هكا نقولوا حنا يجيك رقيق، ولا تقولي ما غاديش يطلع، يطلع هذاك هو في الطلوعيه تاعه كاع. اذا ما كانش عندك سني كيما هذا اش تديري؟ طيبيه في سني normal تاع 30 على 25. من بعد نقولوا حنايا كي تبداي تقطعي دويره دويره دويره، هذيك الدويره كتقطعيها من بعد عاودي تقطعيها على زوج، نقولوا حنا حليها على زوج ديك الدويره، فهمتي؟ بصح من هكا حنايا درنا شغل هكا بيسكوي هذا رقيق، انا رايحين نقطعو direct نقولوا حنا مدور، ما نعاودش نحل الدويره. كيف فهمتني شطاني نهضر؟ ها بني حبيبتي شوفي طار علامة، شوفوا ما تخلوش يطول بزاف باش ما يعرق لكمش التحت، وطيبوه على نار تكون قليله كالشمعه. طيبيها على نار قليله قليله، زعما حدها كاع، هودي كاع البطونه هوديها وخليه يطيب على نار قليله، تدي لكم واحد 10 دقائق ولا علاه باش ما ينصهد لكمش، خاطر تبقى رقيقه بزاف. راكي فهمتني؟ ولو كان تطلقي النار غادي ما تجي تبلعي ال cuisinière، ما تجي تولي الكوزينة تلقايه كي قال لك انصهد ولا فحم. زعما انتيا نقصي للنار كاع وخليه يطيب على غردو، غير هكا ديري فيه عود ولو تخرجيه ناشف عرفي بلي طاب، شعلي من الفوق حمريه كيف فتاته وخرجيه. من خرجتوه وهو هكا دافي، زعما نقولوا حنا قطعتو دويرات دويرات، وهادوك الشناتف اللي بقاو درتهم في سني عاود دخلتهم الكوشة، غير حميتهم برك ما حمصتهمش بزاف باش نطحنهم ونعاودو نزوقوا بهم. سما هادي تنجموا تقولوا كيما حلوة موكا، بصح ماهيش موكا، هذا pâtisserie. الموكا ماشي نقولوا حنا درنا بال confiture وبكريمه الزبدة وكاع، فهمتوا؟ بصح هاني هادي pâtisserie. pâtisserie. هذه هي حبيبتي، هاي هذوك شنو تطحنيهم ولا دقيهم كاع اذا ما كانش عندك روبو. المهم تفتيه فتية فتات فتات، نقولوا حنا بها طيقي تزوقي به في الجناب. هذه هي وهذا هو حبيبتي، تخليه كيما هكا على جهة من الداخل ولا بالزواق ولا الكريمة اللي نسحقوها راح نطلعوها غير الاخر نعمروها غير بكريمه الشونتي، حاجة سهلة مالا. كيما تنجموا ديروا كريمة سائله، نقولوا حنا تاع الكاطو كاع، ديروا واحد الكاس تاع كريمة سائله، نص كاس سكر glacé، ولا ديروا كيما درت انايا كاس غير ربع شونتي مع كاس غير ربع تاع حليب بارد ولا vanille، درت معاه فتة la vanille. كيما دروك راه البرد زعما ما تسحقش الحليب يكون congelé ولا راه البرد normal، بصح من يكون الحمان والصيف تماك واه ديري الحليب نقولوا حنا بارد بزاف، فهمتي؟ بين ننصحكم غير واحد الحاجة برك ديروها نتوما خواتاتي، كيما انا شوفوا درت كاس غير ربع شونتي وكاس غير ربع حليب، بقات لي شونتي ما كاع كي ندير لها، نكذبش عليكم قصة نكذب كي ندير لها. نتوما ديروا غير نص كاس شونتي وقل من نص كاس حليب، هذا ما كان هكا باش تجيكم حدو قدو ما تقعد لكمش في باطل. هيا خيتي قضبت هذوك الدويرات كاع، شمختهم غير بالحليب، ما بغيتش ندير ال sirop كاع خاطر الحلاوة في الحلاوة oui بها اختي، شمختهم غير بالحليب صامت. من بعد غادي ندير مدلخه كيما هكا كريمة تاع الشونتي ونزيد عليهم هذيك الكريمة تاع البندق تاع المرجان، كانت عندي ما نخدم بها ما والو، قلت نديرها من الداخل ونزيد نزوق بها. واني دايرة الدويره مقابله دويره باش من بعد ما يتخلطوليش، باش ما نقعدش نحوس كي قال لك الدويره اللي تشبه لاختها، فهمتوا؟ نتوما ديروا كيما هاك، ها راهم يبانو كل ودني تاع ال nounours. ديري كيما هكا لصقي وديري من الداخل، انت تنجمي ديري غير confiture، تنجمي ديري غير الشيكولا هذيك تاع طالع، تنجمي ديري اش ديري confiture chocolat عندك هذه تاع مرجان، ولا ديروا كراميل تاني، كتنجموا ديروا كراميل، فهمتوا؟ اللي كان عندكم ديروها. شمخت هذوك الدويرات قلت لكم غير بفتة تاع حليب، بغيتش نشمخهم بزاف خاطر ما يطولوا، ما راهم يزيدوا نقولوا حنا يطراو، يتشمخوا ويجوك خفاف. واه ومن الفوق عاود زدت درت كيما هكا كريمة، وغير هذه الكريمة الفوقانيه راح كي قال لك نمسح بها كاع الحبة كشغل راكي تليسي في كيكة وصاي، فهمتوا؟ غير هذيك الفوقانيه وتقعدي تهودي فيها على الجناب غير بمغرفه صغيرة. راكم شفتوا ما درت لكمش زعما هكا تاع لقلك هادي ولقلك كي فاهمه، غير مغرف وزوقي ونوعي سعدي بخيتي. وراني نقول لك كاع الا ما كانش عندك تاع المرجان ولا غير ال confiture وانتي قضيتي صالحه، غير شبوبهم كيما هكا يجوا قنوني، ياه كي قال لك يفرحوا بهم الدريريات. وتاني كتنجموا تخدموا على رواحكم وعلى هلا حبه كيما هذه غير ب 30 100 ولا 20 100 سيدي كاع، والله تخدموا على رواحكم وحيه مليح. تبان شغل طارطه هكا رقيقه صغيرة حتى رقيقه تبان طارطه صغيرة هكا تخدموهم مشاريع، ولا راهم كاينين بزاف هذوك اللي يبغوا هكا يكوموندو، نقولوا حنايا تاع وحده تبغي دير رومانسية مع سعدها ولا anniversaire هكا دير لها مفاجاة، ولا هي غير بحبات من هادو صاي 30 100 مع 30 100 100 120 100 كي قال لك مع السكر على limonade صغار فتاتا ورد هي كي قال لك، وهي دارت والله دارت حفلة ولا دارت حيه ولا لا حيه سهلة مهله حبيبتي. ولا بغيتو كولو كولو، حنا كليناها الحق تاع ربي، حنا كليناها شربنا بها قهوة، حنا شربوا بها قهوة راني وانتم ديروا شا بغيتو ديروا والله العظيم. هذه هي حبيبتي الفايدة والحاصول. حتى كي قال لك كاع طلصت عليهم هذيك الكريمة في الحاشية، درت عليها ديك البسكوي اللي طحناه، ولا ديروا كاوكاو effilé كيما تنجموا، هذاك البسكوي اللي بقى لكم داك الشناتيف ديروهم تحليات وصاير داير هنا ديروا كاوكاو ولا حاجة. هذه هي الزواق يبقى عندك حبيبتي، ديري شا بغيتي. انا هنايا ثلاثة درت فيهم كريمة المرجان وثلاثة درت فيهم هذيك تاع الفاكهة ديك الصفراء. شوفوا ماني حاصيتها تاع اناناس وماني حاصيتها تاع المهم حيه صفراء درتها وصاخرت كانت عندي في الفريجيدير قلت نزوق بها معليش. وهذه هي وهذا هو حبيبتي الفائدة والحاصل. ان شاء الله وصفه عجبتكم ميمه، انه قلت زعما مادام راهم عطله وكاع فرحيهم هكا بفتات، يديروا لكم 6 تاع الحبات، هاد العبار يدير لكم 6 تاع الحبات ويبقى لكم قلت لكم دوك الشناتيف وكاع، وستة كبار زعما ماهمش صغار ولا فهمتوا. هذه هي دي ماشي تاع كي قال لك ياكلوا به يشبعوا، هذه بروحها حبه تقهم وشابه ها والله. ها شوفي هنا خيتك الشابة، وزيدوا نتوما كي قال لك زيدوا تحفوهم كتر من هكا بالزواق ولا فهمتوا. ديروا تبغوا ديروهم الشيكولا، الا بغيتو ديروهم الشيكولا ديروا بسكويت تاع الشيكولا، قلعوا مغرف فرينه وعوضوها مغرف كاكاو ياه. والكريمه هذه في كي قال لك عوض اللي ديروها بيضاء ديروا معاها مغرف كاكاو وتولي لكم كحلة، فهمتوا؟ هذه هي تبقى عندكم دروك كي قال لك الصوالح اذواق. ها بني يا حبيبتي هنايا شوفوا كملتهم من قسمت لكم من.